نشوف الست دي صغنونه خالص، راح تولد شكلها مسكر. انا بحب الستات اللي هم بيبقوا حوامل شكلهم عسول قوي بجد، وبحب بقى الروتين بتاعهم واشوف بيعملوا ايه وبيبقى ايه حياتهم وايه الروتين بتاع يومهم، وازاي بقى هيحضروا شنطة البيبي. دي هتحضر شنطة البيبي دلوقتي، بجد مسكرة. فيلا بينا نشوفه. قبل اي حاجة بس ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو ده، وتقولوا لي انتوا بتتابعوني منين، احب اعرف انتوا منين، وكمان هتلاقوا الفيديو ده كامل على القناة. بس بقى بتنضف وحرفيا بيبقوا مش قادرين، بس طبعا مفيش غيرهم هيعمل، بيكونوا على اخرهم يعني بجد والله العظيم بيكونوا خلاص على اخرهم. بس طبعا ايه، لازم ينضفوا ويشوفوا بيتهم ويشوفوا حياتهم، عشان كده لو فضلوا كده البيت هيبوظ خالص، يعني الدنيا هتخرب بجد. ننضف بقى يا عيني بضمير، وهي اصلا باين عليه ان هي يا عيني واقفه بالعافيه. طب ما تجيبي بيبي سيتر يا ستي. بحب اوي البيوت بتاعتهم، ما شاء الله ما شاء الله، بتبقى البيوت بتاعتهم تهدي النفسيه كده، وتحسي ان انت نفسيتك حلوه قوي من البيوت. بصوا بقى ده اليوم اللي هي راح تولد فيه، بجد عسل عسل عسل. فهتحضر شنطه البيبي، بصوا بقى البيجامه، وحاساها زينا كده، شكلها يدي على مصريه، معرفش ايه، بس ان هي اجنبيه، بس حاسه ان هي مصريه، ملامحها ملامح المصريين. بصوا بقى دي بتحضر الشنطه بتاعتها بتاعت الولاده، البرفيوم وكل المستلزمات بتاعتها اللي هي هتحتاجها، والفرشه وكل حاجه بقى. بصوا بقى تحضر شنطه البيبي. بصوا بيهتموا بقى بنفسهم قوي، تحسوا ان هم مسافرين مش رايحه تولد. تحضر شنطه البيبي، واخده الوايبس بقى والكريم والفرشه برده بتاعت البيبي، وحضرت كل حاجه اهي. يا كوكي عسل قوي. انا بحب هدوم الاطفال قوي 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 قوي. عايزه اقولكم انا لسه شايله هدوم ولاد اختي لحد دلوقتي، هم صغننين خالص، عشان انا اخدهم بقى لما اتجوز.